السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال ليكسبليكاسيون ديال الموديل انتروديكسيون او سيونس ايكونوميك ولا انتروديكسيون ا ليكونومي بحال نفس المعنى، الخاص بالاس 1 ديال الباشلور ايكونومي بجميع لي فيليير ديالو، وحتى ليسونس فوندامونتال اس 1 لي زيتيديون اللي كيقراو في لو اس تي في لو سي جي اللي كيقراو الموديل ديال ليكونومي جينيرال. دونك بالنسبه للفيديو ديال اليوم ان شاء الله ديجا شرحت لكم ديفينيسيون ديال ليكونومي، درنا واحد ديستانكسيون اونتر ليكونومي نورماتيف و ليكونومي بوزيتيف، اوسي درت لكم فيديو على ميكرو ماكرو ميزو ايكونومي. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي 10 برينسيپ دو ليكونومي. دونك هنايا كاين واحد ليكونوميست امريكان اللي سميتو غريغوري مانكيو. كاين واحد ليكونوميست امريكان سميتو غريغوري مانكيو. غريغوري ماركيو سميتو نيكولاس غريغوري مانكيو، هو واحد الماكرو ايكونوميست امريكان. عطانا واحد لي 10 برينسيپ ديال ليكونومي، عطانا واحد 10 لي برينسيپ ديال الاقتصاد سميتهم مهم لي 10 برينسيپ دو ليكونومي. اليوم ان شاء الله غنشرح لكم هاد 10 ديال لي برينسيپ ديال ليكونومي. دونك غنبداو بالبرينسيپ الاول اللي هو كيقول لك بان لي زاجون doivent faire des choix. هذا أول برينسيپ. لي زاجون الفاعلين، لي زاجون ايكونوميك الفاعلين الاقتصاديين، لي زاجون ايكونوميك هادشي غنشوفو من بعد. لي زونتربريز الشركات، لي ميناج يعني لي كونسوماتور الاشخاص العاديين هما حنا كنسميو لي ميناج، ليطا، لي انستيتيون فينانسيير، المهم كلهم سيستمو لي زاجون يعني جميع الاشخاص اللي كاينين في الاقتصاد. لي زاكتور ايكونوميك اوسي كيسمى الفاعلين الاقتصاديين، جميع الاشخاص اللي كاينين في الاقتصاد خاصهم يديروا دي شوا. حنا راه كنعرفوا بروبليم دو لاغارتي، هادشي ديجا هضرنا عليه في لا سيونس الاولى في الفيديو الاول. دونك كاين ليكونومي كيعاني من واحد المشكل هو لاغارتي دي ريسورس. دونك لاغارتي دي ريسورس الندره ديال الموارد كما شفنا. كنهضروا على لاغارتي دو ريسورس مثلا لي زونتربريز كيعانيو من واحد البيدجي اللي هو قليل. حنا كميناج ككونسوماتور داك الدخل ديالنا لو ريفوني ديالنا قليل، ليطا حتى هي البيدجي ديالها قليل، ولكن واش هذاك الدخل اللي عندنا واش كافي اننا نلبيو بيه جميع الحاجات ديالنا؟ ما يمكنش، غير كافي. دونك داكشي علاش خاصنا ضروري نديرو دي شوا. دونك لي زاجون doivent faire des choix. Pourquoi? À cause de problème de la rareté des ressources. Donc la rareté des ressources oblige à faire des choix. وكنعرفوا بان لا rareté شنو هي لا rareté؟ الندره هي une situation de non-abondance des ressources telle que pour satisfaire les besoins. الندره هي واحد الحاله تنقولوا نو ابوندونس، عدم توفر لي ريسورس بور ساتيسفير لي بوزوان. مثلا انا كشخص كميناج ولا ككونسوماتور عندي بزاف ديال لي بوزوان، بغيت لي نوريتور، بغيت نسافر، بغيت نشري حوايج، بغيت ندير بزاف ديال لي شو، عندي بزاف ديال الحاجيات، ولكن واش داك الدخل عندي كافي؟ غير كافي. دونك هنا كنهضروا على البروبليم دو لا غارتي، يعني لا نو ابوندونس دي ريسورس. دونك سي بور سولا حنايا كاجون ايكونوميك اللي عندنا حيت دابا المشكله هو اننا كاجون لي زاجون اي اجون كيما كان عنده جوج الحوايج، عنده دي ريسورس ليميتي يعني غار، كيعني من لا غارتي دو ريسورس. اون كونتر بارتي عنده دي بوزوان illimité، عنده دي بوزوان بزاف. دونك سي بور سولا nous sommes obligés de faire des choix. حنا obligés باش نديرو لي شوا. دونك هنا obligation de faire des choix، خصنا ضروري نديرو دي شوا.
يعني مثلا عندك واحد 100 درهم في جيبك وعندك بزاف ديال لي بوزوان، دونك فوزيت اوبليجي انك دير دي شوا. يعني هاد 100 درهم شنو غدير بها؟ وهاد لي شوا هادو خصهم يكونوا دي شوا اللي هما راسيونيل، يعني خصك دير لو شوا افيكاس. دونك هذا اول برينسيپ، يعني لي زاجون ايكونوميك doivent faire des choix. هادشي ديجا هضرنا عليه وباقي نهضروا عليه ان شاء الله. دوزيام برينسيپ هو لو كو d'un bien et à ce quoi l'on prêt à renoncer pour l'obtenir. Donc, c'est le deuxième principe. Le coût d'un bien, تكلفة ديال un bien, et à ce quoi l'on prêt à renoncer pour l'obtenir. يعني التكلفة ديال un bien هو شنو غنتخلاو باش نقدروا نحصلوا على هاد لو بيان هادي. دونك حنا ديجا هضرنا في بروميير برينسيپ، هضرنا على لو بروبليم دو لا رارتي. والبروبليم ان لي زاجون obligent de faire de choix. Donc parce que l'on doit faire de choix, يعني c'est-à-dire prendre des décisions اللي هما décision implique d'être capable de comparer des coûts et des bénéfices des différentes options possibles. يعني انا مثلا ملي كنبغي ندير لو شوا entre deux choses، مثلا par exemple نشدو واحد ليتيديون عنده دو شوا، اما par exemple continuer ses études à l'université، ولا مثلا par exemple devenir مثلا un joueur professionnel. دونك عنده جوج ديال الاختيارات، هذا شوا 1 هذا شوا 2، عنده جوج ديال الخيار، عنده دو زوبسيون. دونك اون طون كو زاجون راسيونيل حنا كنديرو لا راسيوناليتي العقلانيه، يعني كندرس هاد لي ديسيزيون وكندرس هاد لي ديسيزيون، يعني كنشوف لو كو، يعني شنو غنستافد الا تخليت على واحد لوبسيون من هادي، شنو غنستافد. دونك هنا كاينه اوبسيون شوازي او اوبسيون ساكريفي، تنضحيو. مثلا الا ضحيت بلينيفرسيتي شنو غنستافد اون طونكو جوور بروفيسيونيل، ولا مثلا الا ضحيت مثلا بهاد الكارير بروفيسيونيل ديالي، يعني هادشي ديال السبور، شنو غنستافد الا مشيت لليونيفرسيتي. دونك هنايا كنهضروا على لو كو دوبورتونيتي. هنا كاين واحد لو تيرم اللي كيتسمى لو كو دوبورتونيتي. لو كو دوبورتونيتي، le coût d'opportunité d'un bien, le coût d'opportunité d'un bien, si ce à quoi on renonce pour obtenir le bien désiré. يعني شنو كنتخلاو إلا بغينا داك لو بيان ديزيري. باغ اكزومبل ناخدو هاد ليكزومبل ديال لاتليت، هاد الجوور بروفيسيونيل. مثلا عندنا واحد الجوور بروفيسيونيل décide de faire deux choix entre continuer ses études à l'université ou là devenir un joueur professionnel. Ou décide أنه quitter l'université ou les joueurs professionnels. Donc le coût d'opportunité هو شنو هذيك الشيء اللي يربح. دونك إلا تخلى على l'université راه غادي يولي joueur professionnel. دونك إلا ولا joueur professionnel يعني غتكون عنده واحد لا فورتون كبيرة، ثروة كبيرة، يمشي يلعب السبور، يلعب الفوتبول باغ اكزومبل، يولي ان جوور بروفيسيونيل، يكون عنده واحد الصالير كبير، يدير دي كونطرا مع دي غروند زيكيب او موند، يعني راه استافد. دونك داكشي علاش قلنا هاد دوزيام برينسيپ لو كو دان بيان اي ا سو كوا لون بري ا رونونسي بور لوبتونير. يعني التكلفه ديال ان بيان هو داكشي اللي كنحصلوا عليه الا تخلينا على هذاك واحد لوطخو بيان. داكوغ. Je vous troisième principe اللي هو
les agents pensent en termes marginaux. En termes marginaux. Nous allons la marginalisation ou le calcul à la marge. C'est surtout qui concerne les néoclassiques. Il y a de nombreuses décisions dans la vie quotidienne qui sont en termes marginaux. Qui sont en termes marginaux. يعني c'est quoi هاد marginal يعني انني ملي كنبغي ناخذ واحد لا ديسيزيون كنشوف شنو هو داك الشيء اللي استفدت من ديغنيير ديسيزيون اللي تاخذت. هذا هو الكالكول على مارج. يعني باغ اكزومبل هنا كنهضروا على لي كونسوماتور وحتى لي زونتربريز. هذا الاشاره ديال زونتربريز مثلا كونسوماتور باغ اكزومبل بغى يستهلك ان بيان مثلا استهلك 3000 اكس عطاتو واحد نيفو دو ساتيسفاكسيون ياك عطاتو واحد نيفو دو ساتيسفاكسيون واحد المستوى ديال الاشباع ساتيسفاكسيون نسميو هذا النيفو 1. من بعد زاد واحد 4 اكس يعني راه زاد واحد اكس دونك ولا عنده نيفو دو ساتيسفاكسيون جديد اللي هو 2. دونك هنا اون بونس اون تيرم مارجينو يعني كنشوفوا شنو هو لامباكت ولا شحال زادت ليا في النيفو دو ساتيسفاكسيون ملي زدت واحد الانيتي سيبليمونتير. يعني ديما ما كنشوفوا لي زاجون بونس اون تيرم مارجينو يعني كنقولوا هذيك الحاجه الاضافيه اللي درت باش فاتني. يعني مثلا الا صرفت درهم اضافي هاد الدرهم الاضافي باش فادني. مثلا لي زونتربريز كيقولوا باغ اكزومبل بور اون انتربريز مثلا واحد زدت واحد سالاري واحد العامل سالاري اديسيونيل. هذاك السالاري اديسيونيل شحال زاد ليها مثلا في البرودكسيون. دونك هذا هو البونس اون تيرم مارجينو يعني كنفكروا بالمارجيناليزاسيون. يعني هذا العامل الاضافي اللي زادت الشركه بشحال فادها. هنا باش تقدر كيسهل علينا الاناليز. يعني كنبغي ناناليزي شي حاجه في ليكونومي اصلي ضروري نشوف اون تيرم مارجينو. يعني مثلا انا كايتيديون بريباريت الدرس وصلت واحد باغ اكزومبل واحد الفقره من بعد زدت فقره اخرى ملي كنفكر اون تيرم مارجينو يعني ديك الفقره اللي جات جديده شنو فاتني. دونك هنايا كيسهل ليا الاناليز. دونك لي زيكونوميست هنا تيقول لك باننا كاجون خاصنا ضروري نفكروا اون تيرم مارجينو. المهم هذا الشيء راه باقي غنتعمقوا فيه في الدرس ان شاء الله. هادشي غير نيتو. كاتريام برينسيپ هما les agents réagissent aux incitations. يعني تحفيزات incitation les récompenses etc. Donc ici dans la mesure où les individus prennent leurs décisions en comparant coût et bénéfice حنايا كاجون ملي كنتاخذوا واحد القرار كنشوفوا لي كو التكاليف كنشوفوا شنو ربحنا. Donc leur comportement changera quand les coûts ou les bénéfices changeront. D'autres termes, les agents réagissent aux incitations. يعني كاجون ايكونوميك حنايا كنشوفوا لي انسيتاسيون يعني كنشوفوا لي بينيفيس. ملي كنشوف ان لي بينيفيس ديال واحد ديسيزيون اللي هو مرتفع دونك هادشي كيشجعني انني ندير ديك ديسيزيون. يعني كنتحمسوا كنتموتيفاو للسوز. مثلا كيقول لك الا استثمرتي هاد المونطو هذا كاونتربريز غادي تربح هاد القد. دونك هذا راه انسيتاسيون بالنسبه لونتربريز. دونك حنا لي زاجون ني كنتفاعلوا مع التحفيزات. 5e برينسيپ اللي هو l'échange. حنا غندخلوا دابا l'échange تبادل. l'échange enrichit tout le monde. l'échange
حنا ديجا هضرنا في الديفينيسيون ديال ليكونومي على ليكونومي اي لا سيونس دو ليشونج مارشاند. هنا ليشونج هو داك لو موتور ديال لاكتيفيتي ايكونوميك، ديال النشاط الاقتصادي. النشاط الاقتصادي باش كيتحرك بليشونج. الا ما كانش ليشونج راه ما تكونش اكتيفيتي ايكونوميك. الا ما كانش ايشونج راه ما نقدرش انا نكونسومي. الا كانش ليشونج راه لونتربريز اللي دات البرودكسيون ما تقدرش تبيع عندنا البرودوي ديالها. يعني ليشونج راه كينفع كلشي. يعني انا كنهضروا على البينيفيس. يعني هنا l'échange autorise les divers agents à se spécialiser dans leur domaine d'excellence et à bénéficier d'une plus grande variété de biens et services et de réaliser des bénéfices. يعني ملي كيكون l'échange les consommateurs كيكونسوميو les besoins ديالهم ولا كيساتسفي les besoins ديالهم. ملي كيكون l'échange les entreprises كيبيعوا les biens et services اللي كيديروا. دونك l'échange راه il est très important في l'économie. علاش؟ لأنه هو داك السورس اللي كيحقق l'enrichissement ديال tout le monde. Sixième principe اللي هو تيقول لك بأن en général les marchés constitués une façon efficace d'organiser l'activité économique. يعني هنا كنهضروا على ليكونومي دو مارشي. يعني دابا في نو جور aujourd'hui la plupart ديال les pays du monde surtout les pays développés الدول المتقدمة la plupart des pays qui ont fait l'expérience de l'économie planifiée de l'économie de marché راه حققوا دي بينيفيس. هنا كاين جوج حوايج. كاين ما يسمى بايكونومي دو مارشي اللي ضد ديالو ايكونومي بلانيفي ولا ديريجي بلانيفي. دونك هادوك لي بي اللي خدموا بالايكونومي دو مارشي حققوا دي بينيفيس، ولي بي اللي خدموا بالايكونومي بلانيفي عاد تخلاو عليه حيت تصدق عنده دي ديفايونس، عنده واحد العراقيل صعوبات بزاف فشلو فيه. دونك ليكونومي دو مارشي هو ان لو مارشي هو اللي كيتحكم في الاقتصاد. المارشي هو اللي كيتحكم في الاقتصاد. اما ليكونومي بلانيفي يعني الدوله هي اللي كتحكم في الاقتصاد ماشي لو مارشي. دونك هنا actuellement nos jours la situation économique ديال tous les pays du monde بينت لنا بان احسن اورغانيزاسيون ديال ليكونومي خصها تكون باغ le marché. يعني dans une économie de marché les décisions sont planifiées par les entreprises et les individus. يعني ان اي ديسيزيون كيف ما كانت راه كيكون كيحددها لو مارشي. يعني لو مارشي هو لو دو رونكونتر entre l'offreur et demandeur. l'offreur هما les entreprises و les demandeurs هما les individus les ménages. يعني هما اللي كيحددوا. دونك هنا les entreprises décident de produire على حساب la demande و les consommateurs décident de consommer على حساب l'offre ديال l'entreprise على حساب le prix de marché. دونك احسن حاجه هو l'économie de marché. هادشي راه باقي غنتعمقوا فيه. شوفوا ساتيام برينسيپ اللي هو كيقول لك بان لو غوفرنمون الحكومه peut parfois améliorer les résultats du marché. حنا قلنا في البرانسيب رقم 6 بان لو مارشي هو اللي كيمكننا جينيرالمون دورغانيزي افيكاسمون لاكتيفيتي ايكونوميك. هادشي متاكدين منها، ولكن كاينين دي زيكسيبسيون. يعني il existe cependant des exceptions importantes. كاين استثناءات اللي ضروري من تدخل الدوله باش تحسن الريزلتا ديال لو مارشي.
يعني كاينين دي ريزون كي بوس، اسباب اللي كيدفعوا كي بوس لو غوفرنمون ا انترفونير باش تدخل دون لا في ايكونوميك، يعني باش تاميليوري ليفيكاسيتي ديال لو مارشي وتاكد على لا جوستيس. مهم هنايا كنهضروا على لي بوليتيك ايكونوميك، لي بوليتيك ايكونوميك دو ليتا لي لو زوبجيكتيف ديالها هو تاميليوري لاكتيفيتي ايكونوميك، سورتو كيكونوا كاين هنا دي بوليتيك اللي كيكونوا ا كور تيرم كيتسموا لي بوليتيك كونجونكتيريل بحال البوليتيك مونيتير ولا بوليتيك بيجيتير، وكاين دي بوليتيك اللي كيكونوا دو لون تيرم اللي كيتسموا لي بوليتيك ستركتوريل. دونك شوفوا برانسيب رقم 8 اللي كيقول لك ان لو niveau de vie d'un pays dépend de sa capacité, dépend de sa capacité, de sa capacité à produire des biens et services. Donc niveau de vie يعني مستوى العيش، يعني السكان ديال هاد البلاد كيفاش كيعيشوا، يعني لي كومبورطمون داشا ديالهم، لي كومبورطمون دو كونسوماسيون ديالهم، واش كتساتيسفيو لي بوزوان ديالهم، هذاك الدخل ديالهم لو غوفوني ديالهم. يعني كنلاحظوا بان كاين واحد التفاوت، كاين دي بيي اللي عندهم نيفو دو في اللي هو اليفي، ودي بيي اللي عندهم نيفو دو في اللي هو فيبل. دونك كاين السكان اللي عايشين مزيان، كاين شي بلاد اللي السكان ما عايشين مزيان، يعني ما كيتمكنوش انهم يساتيسفيو لي بوزوان ديالهم. دونك هاد لو برانسيب كيقول لك بان المستوى ديال العيش ديال واحد البلاد شنو كيحدو هو القدره الانتاجيه ديال هاد البلاد، القدره الانتاجيه يعني ان مثلا هنا كنهضروا على لي بيي اندسترياليزي، الدول الصناعيه، يعني الدول الكبرى، امريكا، المانيا، بريطانيا، ايطاليا، اليابان، هادو كلهم دول متقدمه في المجال الصناعي، يعني كينتجو دي بيان اي سيرفيس، عندهم واحد لا كاباسيتي دو برودكسيون اللي تري الفي. دونك فورسيمون راه لو نيفو دو في ديال السكان ديالهم مرتفع، لانهم كيتخلصوا مزيان، عايشين بخير، كلشي. باغ كونطخ الا جينا شفنا واحد لو بيي لي كاباسيتي دو برودكسيون ديالها هي سون تري فيبل، دونك لو نيفو ديال دو في ديال السكان راه تيكون فيبل. دونك هاد البرانسيب كيقول هادشي. شوفوا البرانسيب رقم 9، دابا وصلنا باقي لنا جوج، 9 و 10. دونك لو برانسيب رقم 9 كيقول لك ان لي بري مونت، الاسعار كيرتفعوا quand le gouvernement imprime de la monnaie. imprime يعني كطبع، imprime de la monnaie. هنا كنهضروا على لانفلاسيون، هنا لانفلاسيون التضخم. لانفلاسيون هو لا هوس او نيفو جينيرال دو بري، يعني ارتفاع العام للمستوى العام للاسعار، يعني ملي كيرتفعوا الاسعار في واحد البلاد هذيك الظاهره كتسمى لانفلاسيون، تضخم. شنو السبب ديال هاد لانفلاسيون؟ السبب ديال لانفلاسيون هو لا كرياسيون مونيتير، يعني من كتشد واحد الدوله كتطبع الفلوس بواحد الكميه كبيره، راه شنو كيسبب لينا؟ كيسبب لنا لانفلاسيون، ارتفاع الاسعار. يعني ملي كيكثروا الفلوس في البلاد راه ماشي شي حاجه مزيانه، الا كل ما كثروا الفلوس في البلاد كل ما تزادوا الاسعار. المهم هادشي راه باقي غنهضروا عليه ان شاء الله. اخر برينسيپ اللي هو اكور تيرم، la société, يعني société الدولة، société doit choisir entre inflation et chômage. هنا كنهضروا على l'arbitrage، واحد لو تيرم اللي كيتسمى l'arbitrage. يعني شنو غنختاروا؟ arbitrer، يعني هنا اكور تيرم. دابا كنعرفوا بان في الاقتصاد جوج ديال المشاكل اللي هما صعاب بزاف ما لقيناش لهم الحل، اللي هما لانفلاسيون، التضخم، ارتفاع الاسعار، والشوماج، البطاله. يعني اكور تيرم على المدى القصير الدوله ولا اي بلاد كما كانت خاصها دير لاغبيطراج، يعني تختار واحد فيهم، اما
تحارب لانفلاسيون ولا تحارب الشوماج. يعني ميمكنش ان نحاربوهم بجوج دقه واحده، حيت الا جينا نحاربو لانفلاسيون من جهه، الا جينا نحاربو لانفلاسيون دوك خصنا نقصو الاسعار. دونك الا نقصنا الاسعار على لي زونتربريز ينقص لي بينيفيس ديالهم شويه، ينقص لي بينيفيس ديالهم شويه. دونك ici لي زونتربريز ما تلاوش على يخدموا الناس. دونك هنا هو الشوماج طلع ليا. من جهه اخرى لينا مثلا نحاربوا الشوماج، خاصنا نحاربوا البطاله. شنو كدير الدوله؟ كتحارب البطاله بلا كرياسيون مونيتير، كتزيد في الفلوس. علاش؟ حيت الا زادت في الفلوس هنا لي زونتربريز غيتزادوا الاسعار، لي زونتربريز تخدم الناس اكسيتيرا. و دونك هنا سميتو. ولكن شنو المشكل اللي كيطلع لها؟ كيطلع لها لانفلاسيون. دونك هنايا اكور تيرم الدوله خصها تختار بين الشوماج و لانفلاسيون. هادشي باقي عندي طيو فيه. جيسبيغ انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون. او ريفوار حتى الفيديو المقبل باذن الله تعالى. السلام عليكم.